مشاهدينا الكرام، طبعا اللاعب الوحيد المعجب بصوتي علاء عباس، حياك الله. شلونك؟ شو اخبارك؟ طيني اليوم انا استلمها. يلا. اليوم انا اطلب اغنيه. ايه، اي اغنيه؟ طبعا ما يدري بيغني كاظم الساهر. فنان الكبير كاظم الساهر، اي اغنيه تريد؟ كيف؟ غير انت تكون حافظ على واحدة. ذوقك. يعني هذا اللون عليك يجنن، شو لونه يوم. هاي الجماهيريه الكبيره علاء عباس. حبيبي. مباراه صعبه، خاصه نفط البصره جاي من فوز على فريق كبير قوه جويه. شوف، ماكو مباراة سهلة بالدوري، كل فرق محترم، كل فرق يعني شلون نقول تمتاز اسلوب لعب باسلوب معين. لعب معين او تكتيك معين. فنفط البصرة من الفرق الزينة يعني الصراحة بدورينا، خاصة مثل ما تفضلت من اللعبة اللي فاتت فاز على الجوية، والجوية كان متصدر، فاكيد مباراة صعبة. ان شاء الله الشباب بس جاهزين. انت اخر مباراه جولين. إيه. هذا الخارج منطقه الجزاء اليسرى. إيه. يومين اعيد بيه. بالتوفيق. حبيبي. الله اشوفك يسعدك. بعد المباراه علاء. ما غنيت. مغنيتك هذا لا، ايش اللون؟ غنيت؟ بعد المباراة. لا، واحدة صغيرة، انا شربت. لا، انا ما اقدر ارفض له طلب. شوي واحدة صغيرة. لا، هذا اللون عليك يجنن، يشبه لون عيون. يا دلل.